بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم راح أتكلم عن موضوع مهم اللي هو فك الأفياش، أو بالأصح فك تأمين الأفياش. إذا عندك مثلا قطعة كهربائية تبع سيارة أو تبع ضفيرة معينة وحاب إنك تغيرها، الأغلبية منها بيروح لورش يسوون له قص، يقطعون الأسلاك يخربون له الضفيرة. حنا راح نوضح طريقة فك القفل الأمان للفيش بحيث إنك تسحبه تحافظ أول شيء على رأس الفيش نفس الفيس، وفي نفس الوقت الضفيرة ما تتغير على نفس تكفيرة الوكالة. وطريقتها جدا سهلة، بس يبغالك تركز وتعرف وين موقع السويتش أو تكة القفل حقة الأفياش. عندنا مثل هذه الأفياش اللي هي تصير مقاسات صغيرة جدا أو يسمونها الريشة. طريقة فكها كالآتي: نجيب مثل دبوس أو مفك صغير شيء طرفه حاد جدا، نناظر عن امتداد هذه في الطرف الزاوية زي ما انتم شايفين هنا ارتفاع معين اللي هو السويتش، زي الضغط نضغطه يعني زي الجويز يدخل يرفع لفوق. حنا نضغطه ونسحب، يعني نضغط من فوق ونفك السويتش هذا يصير نازل تحت ونسحب. التطبيق عملي بالطريقة هذه. شوف هذا الآن راس الفيش، راح نشوف وين مكان القفل. مكان القفل هنا عالي في هالمنطقة هذه، لو تشوفون عشان قرب الكاميرا الناظر، هذا الارتفاع اللي هو ارتفاع هنا. شوف الإبرة الآن تطلع معنا ثم ترجع في آخر شيء جهة الزاوية، هذا هو السويتش حقه. راح أضغط هنا في الطرف بالطريقة هذه ضغطة قوية، ثم أحاول إني أسحب الفيش شوي بحيث إنه يتكي معي، ثم أدخل طرف الإبرة في مقدمة مكان القفل زي ما احنا شايفين هنا بالطريقة هذه. الآن نرفع لفوق زي ما احنا شايفين السلك، هذا السلك معنا الآن يمس لأنها الأسلاك متوصل بجنب بعض، فعملية سحبة شوي. خلنا نفصل شوي. شايفين شلون طلع معنا بسهولة؟ نفس الطريقة راح نمر على الكل. في نفس الوقت نصور قبل لا نفك الأفياش عشان نعرف وين موقعها، كل فيش وين موقعه على أساس إن نرجعها. مثلا عندنا الآن هذه المراية طبعا خربان فيها السويتش، هذا دائما يخرب السويتش أو الحلقة الفضية الحديدية هذه اللي تثبت السبرينج، فتصير المراية ثابتة، تكة أولى تكة ثانية تكة ثالثة ما تتحرك معي. الآن منطلق السبرينج هذا زي ما احنا شايفين، مع ان المراية صارت تلعب ما هي بثابتة بالطريقة هذه. اللي راح نسويه، فكينا طبعا القاعدة في 4 مسامير هنا فكيناها، في 3 مسامير أساسية اللي تثبت القاعدة في قاعدة المراية فكيناها صارت منطلقة. راح نستبدلها بهذا السلك. هذا الآن زي ما احنا شايفين هنا، زي ما احنا شايفين حلقة ثابتة مكبوسة بكبس الوكالة بحيث ان المراية ثابتة، تصير طقة أولى طقة ثانية طقة ثالثة، ما تلعب زي هذه. زي ما احنا شايفين هنا فاضة تلعب معنا. ليش؟ لأن هالحلقة ذي منطلقة من مكانها. أنا سبق أني نزلت مقطع فيديو طريقة تثبيتها، لكن إذا كان رأس الحلقة الحديدية متآكل زي هذا الآن، أطراف الحديدة البرشام الحاد نفسه متآكل، معناته إنه ما راح يمسك معنا. بتلقى بعد فترة فترتين ثلاثة مع المشي مع حركة المراية راح يتحرك لاله وراح يطرق. فبالتالي احنا وش راح نسوي الآن؟ راح نقوم بعملية استخراج الزنبر هذا واستخراج القاعدة هذه كلها كاملة واستبدالها بالقاعدة الجديدة هذه. لكن راح نواجه مشكلة واحدة اللي هي راس الفيش. راس الفيش ما راح نقدر نطلع من القاعدة الأساسية اللي هي خاصة في الجرم حق السبرينج. ليش؟ لأنه لو سحبناه راح يدق راس الفيش هنا. فطريقة فكه سهلة جدا. نفك سويتش الأمان هذا من هنا من الجنبين هذه، راح يطلع معنا بالطريقة هذه. عشان أوضح أكثر، طبعا هاي المراية احنا فاكينها قبل، وراح أتكلم وأشرح برضو على موضوع الدينامو الداخلي، الموضوع الداخلي كيف طريقة إصلاحه في فيديو آخر. لكن حاليا راح نتكلم على موضوع القفل سويتش. هو يجي طبقتين فوق بعضها بالطريقة هذه مكبوسة بالطريقة هذه. فكينا السويتشات الجانبية، فصلنا كل قاعدة لحالها. الآن راح نقوم بعملية استخراج بقية الأفياش، وراح نوريكم كيف طريقة استخراج الفيش من القاعدة الأساسية وكيف طريقة تغيير الجرم بالجرم الجديد. طبعا انكسر هنا صار عندنا خربان، تلعب معك المراية لا ترميها،
تروح تشتريها جديدة ولا تروح تخسر نفسك، روح للتشليح شوف لك أقرب سيارة مكسورة مرايتها ما مستفاد منها خذها ببلاش، أو عطها 5 ريال 10 ريال إلى 50 ريال، يعني قيمة حديد سكران شاريه، وفكها وخذ القاعدة السليمة وركبها على مرايتك الأساسية، ما له داعي تروح تخسر تشتري مراية جديدة. وراح نكمل استخراج الأنفياش هذه، راح نرجع لكم بعد ما نفك ونستخرج جميع الأسلاك من موقعها الأساسي. بعد ما فكينا الأسلاك زي ما احنا شايفين ضفيرة الوكالة النهائية ما تأثرت، بس أهم شيء إن راح نفهم إن نصور قبل ما نفك الأسلاك عشان نعرف ترتيب الأسلاك، لأن في مجموعة علوية ومجموعة سفلية زي ما احنا شايفين سويتش اللي هو هذا الأول وهذا الثاني نفس الطريقة اثنين. طبعا عندما فكيناه طلعنا القاعدة اللي كانت خربانة اللي هي زي ما احنا شايفين سبرنجتها خربانة، وهذه متاكلة السنة فيها اللي تمسك طرف الحديدة الثابتة للقاعدة. صارت خلاص تعرف نغير الآن الجرم الأساسي للمراية. طبعا حط ببالكم هنا في مسمار مسمارين 3 4 مسامير، المسمار العلوي هذا ينفك من الداخل من هنا من تحت في المنطقة هذه هنا تفك المسمار، وفي عندكم مسمار خلفي في القاعدة يكون هنا نثبت القاعدة، وفي مسمارين من الأسفل هذه لازم نفكها على أساس نطلع القاعدة الأساسية. الآن عقب ما طلعنا القاعدة الأساسية وخلصنا كل حاجة الآن يبدأ اللي هو عملية التطبيق بالطريقة هذه. هذه الآن القاعدة قاعد تاخذ مجراها الطبيعي بالطريقة هذه، خلاص نوزنها بس وزنية صح بحيث انها تكون راكبة بشكل صحيح ما يكون في أي إشكالية عليها بالطريقة هذه. بس نتأكد من وزنيتها. طول الثقال طبعا طولوا بالكم شوي بس استخدم بالطريقة الصح. خلاص حطينا الآن سويتك الطقة الأساسية. أول مسمار راح نبدأ نركبه اللي هو المسمار السفلي الموجود في الأسفل هنا. زي ما شايفين هنبدأ بشدة بالطريقة هذه. طبعا احنا فكينا كل حاجة كل صغيرة وكبيرة وفككناها، فصلنا المراية تقريبا تفصيل وكالة تجميع وكالة من الأساس. أهم شيء أنتم تفكون تأكدوا إنكم تشدوا المسمار الأخير كويس، وتأكد من إنه يكون راس المفك سليم ما هو مخروط بس ما يخرط لك راس السنة وتبلش في المسمار ما عاد يفك معك، وتحاول تضغط وتشد في نفس الوقت لين تتأكد إنه فعلا شد معك، لأن لو في مجال صار مرخي شوي ولا شيء راح يأثر على القاعدة راح تبدأ تتحرك معك راح يسبب خربانها وتلفانها. بالطريقة هذه لازم احنا شايفين المسمار الأول شديناه يبقى لنا مسمارين هنا راح نشدها، والمسمار الثالث راح يكون في الطريقة هذه هنا. طبعا إذا ما خلصنا الآن وش راح نسوي؟ نجيب القاعدة الأساسية اللي تركب على باب السيارة. طبعا القاعدة القديمة كان فيها خراب فكنا مسوي لها لصق تشترطون بحيث انها ثبتها مؤقتا حتى جبنا القطعة البديلة. فأفضل طريقة لإزالة اللصق الموجود على باب السيارة وغيره اللي هو بخاخ صدى، تبخ عليه شوي أو زيت وتمسحه لحد ما يروح منك. الآن نبي ندخل الأسلاك اللي هو كان عندنا الإشكالية فيها زي ما احنا شايفين بكل بساطة وبكل سهولة. معليش الطريقة هذه. طبعا قبل ما دخلناها وسحبناها وتأكدنا ان الأسلاك كلها دخلت في موقعها الصحيح. المفروض نشيل اللصقات هذه لكن انا ما شلتها اساس اني ابغاها تكون شد وكالتها، بالتالي راح اسحب شوي راح تعبنا شوي في البداية لكن راح تروح معنا، بس يبغى بالسياسة كل شيء يمشي بالسياسة.
إذا ما فكت معك وصرفت الأمور عندك عصلكت شوي، ممكن نفك اللصقة هذه. هي عبارة عن اسفنج يعني محطوطة مكرة كاحتياطيا، بس إنه ما لها ذاك الأهمية القصوى يعني. الآن عقب ما دخلنا القاعدة كاملة وسحبناها بأسلاكها كلها قاعدة كاملة، زي ما شايفين الآن هذه أسلاك الدينامو، أسلاك اللمبة، أسلاك المراية نفسها الأساسية. راح ندخل الآن اللي هي الربل، القاعدة الأساسية حقت الربل، لأن هذه الربل جدا مهمة. هذه اللي تثبت بين البادي، تمنع احتكاك البادي في الجرم حق الحديد المراية، تصير ثابتة القاعدة، ما يدخل فيها الوسخ ولا يدخل عليها الغبار ولا يهدم لك الدينامو من الطريق. نفس الطريقة لما يدخل الأسلاك من هنا. طبعا بس نعرف الاتجاه الصحيح بالطريقة هذه تحت، وهذه القاعدة العلوية اللي تدخل فيها الحديدة هذه، بالتالي يصير إدخالها بالطريقة هذه. هذه طبعا قاعدة الزقم الطويل، هذا الخاص بالفتحة الخاصة إدخال السلك. طبعا الله يعيننا شوي، تبي تعبنا شوي، لكن الأمور سهلت إن شاء الله، والأمور طيبة زي ما احنا شايفين الآن. تأكد أن الأسلاك على ما هي عليه. الآن خلاص دخلناها طال نسحبها بالطريقة هذه. طبعا عندنا هنا راح نتعب شوي على قضية السلك الواير هذا من البلاستيك، راح يكون متعب شوي، بس يبغاله تسحبه شوي شوي. الطريقة هاي تبرح التبريح. كنت اضطريت انك تعفطها كذا بس عشان يطلع طرف، اذا طلع طرف خلاص تقدر تسحبه. الطريقة هذه تمسك الطرف كذا وخلاص تسحب. طلع معنا الآن، نسحبه سحبة واحدة. سحبناه كذا خلاص. نطبق القاعدة موقعها الصحيح، نرجع كل شيء زي ما كان بالطريقة هذه. خلاص بالطريقة هذه زي ما انتم شايفين الآن، خلاص كل شيء ياخذ الموقع الصحيح. طبعا في قطعة بلاستيكة هنا نبي نحطها بعد ما خلصنا نضيفها، اللي هي تجي كلبسة داخلية تثبت المنطقة هذه. يجينا مسمار بالطريقة هذه، راح يكون طالع منها الشنكار هنا اللي يثبت في البدي، يثبت جرم هذه في البدي. أنا عندي قاعدتين، في واحدة مكسورة وفي واحدة ثانية موجودة عندي في موقع آخر راح أجيبها بعدين، بس هذا ما يهمنا الآن. اللي يهمنا الآن إعادة الأفياش على ما كانت عليه. طبعا احنا قبل ما خلصنا الآن نبي نسحب السلك شوي، نقدر نطول نقصره على حسب احتياجنا. نبي نرجع الجرم الأساسي اللي هو جرم تثبيت المراية. طبعا زي ما شرحنا لكم المراية لما نفكها من تحت من المنطقة هذه، ندخلها نثني هذه فوق طقة خفيفة لأنها تكون ثابتة بكليبساتها. أوريكم إياها، نشرح لكم إياها شرح عملي. هذه القاعدة تكون ثابتة بالطريقة هذه المراية، مكبوسة كبس فوق هنا. احنا لما نفكها من تحت ثم نطقها طق، يعني لما تسحبها على فوق لا صح بالطريقة هذه الكبسات على فوق. هذه الكبسات على فوق عفوا كذا، والكلبسة هذه تداخل. انت لما تطقها تفك من هذه
ثم تسحبها على تحت تطلع معك، تسحبها على تحت تطلع معك. فك المراية بدون ما تكسرها، بدون ما تخرب جرم القاعدة حقت المراية. طيب الآن خلصنا هذه، نبي اللهم صل على النبي، نبي نركب الأسلاك الأساسية حقت الأفياش. تأكد إنها نظيفة، إنه في شيء موسخها. بالطريقة هذه تركيبها جدا سهل، مجرد تدخل هذه كذا وتكبسها كبس خلاص. ثبت هذه في الجنب، تدفها على داخل خلاص تطبق مكانها. راح أوريكم إياها، أشرح لكم إياها بعدين لما أرجع للترتيب الأسلاك الأساسي اللي عندي، على أساس ما يصير في لخبطة في التركيب. بالطريقة هذه سهلة جدا، تحط طرف الفيش هذا السلك على فوق بالطريقة هذه، تدفه خلاص. أول ما تضغط الأخير يقول يقفل معك السويتش ويرجع زي ما كان على وكالته. ثم نلحم الأول على الثاني. خليني أركب هذه وراح أرجع لكم بعد الفيديو. خلوكم معي. هذه طريقة تركيبها جدا سهلة. طبعا طريقة فك الخوابير هذه اللي ورا لازم تضغطها بشيء نحيف عندك من المقدمة على أساس تقدر تفكه. طبعا هو يركب بالطريقة هذه، القاعدة القواعد هذه على الأفخام الثلاثة بالطريقة ذي. اللهم صل على النبي. بس خلينا نطلع حديث الكبسة. لازم أنا الحوسة شوي لأن أنا قاعد أشتغل في البيت. بالطريقة هذه المسمار هذا شنو يركب؟ يركب من الخلف وليس من الخلف. يعني شوف القاعدة هذه وين، تدخلها من الخلف من هنا ونضغطها بالطريقة هذه خلاص راح يدخل على القاعدة الأساسية ويثبت. أو في الإمكان برضو يجي من هنا برضو نفس الطريقة، بس ما بتضغطونه بقوة. نثبت عليكم ثبتة وراح نرجع لكم بعد الفيديو إن شاء الله، ونوريكم كل شيء جديد راح يصير حول تركيب الأفياش بالترتيب. بعد ما نرتبها على ترتيبها ونطبقها راح أوريكم كيف تطبقونها على بعضهم اثنين، وكيف تركبون سويتش الأمان الأساسي اللي هو هذا الأبيض الكبير. الآن عقب ما ركبنا الأسلاك نتأكد إن الأقفال طابقة في كلها. نضغط هذا الأخير ونتأكد زيادة احتياط بالطريقة هذه، نضغط على فوق. صار عندنا المجموعة الأولى والمجموعة الثانية. طريقة تطبيقتها بالطريقة هذه، نكبسهم على بعض. الآن هذا قفلنا السويتش الأول. نركز على الترتيب، المجموعة اللي فوق والمجموعة اللي تحت، على أساس لما نشبكها في سلك الضفيرة تبع السيارة يكون بالشكل الصحيح. هذا الآن ركبنا التطبيق الأولى خلاص. الآن نجيب السويتش النهائي بالطريقة هذه، أكبسه بس زي ما انتم شايفين. الآن خلاص هذا فيش الوكالة على وضعه الطبيعي بدون أي تجريح، بدون أي تكتيك في أسلاك الوكالة، وضعه السليم المعافى اللي يخرج من أي عيب. الآن نبدأ نشوف اللي هو تطبيق الأسلاك الثانية حقت الدينامو. نطبقها مع بعض. أنا ركبت هذه نسيت ما أطبق هذه لأني مركز على هذه، لكن ما يخالف. الآن نفكها من جديد ونعيد تطبيقها. خليكم معنا. طريقة الفك مرة سهلة. نجيب مسمار طويل أو نفق طويل بالسكرو نفسه ونضغط بالطريقة هذه هنا لحد ما يطلع معنا. إذا طلع معنا من تحت نسحب المسمار هذا ويطلع معنا مباشرة. حلوين. أو العكس برضه، ممكن يكون العكس. نطيب المسمار ونضغط بالطريقة هذه. أبى أفكه وأرجع لكم. خليكم يعني ثواني بس. فكينا زي ما احنا شايفين، هذه مرخية فكيناها. طيب نبي نطبق اللي هو السلك الأساسي تبع الدينامو، المطور الدينامو. الاتجاه هذا هنا في مولدات المطير بتحرك المراية فوق تحت يمين شمال. في دينامو هنا ودينامو في المنطقتين هذه، وهذه أفياشات هي أفياش الوكالة. طبعا نبي نطبقها بالشكل هذا.
معروفة الفياش موقعها بالطريقة هذه. طبعا معكم معناته ان في شيء راكب غلط، بس نحاول نوزنه نركبه بالطريقة الصحيحة. كبس بالطريقة هذه. خلاص كبسناها الآن، نرجع الأسلاك في مجراها الصحيح بالطريقة هذه تصير ثابتة معنا. الآن عندما ركبنا الفيش الكهرباء الخلفي، نبي نركب الفياش الأمامية. نركبها سهلة طبعا، سهالات. في عندنا اللي هو الفيش الأساسي، وفي فيشان حقت سخان المراية الكهربائي، هذه تبي تركب في المراية هناك الخارجية. لكن احنا يهمنا الفيشين الأساسية اللي هي الأساسي هذا، والفيش الثاني اللي الخاص في الدينامو بالطريقة هذه. عقب ما ركبناه نبي نركب المكان الصحيح، نطبقه ونرجع لكم إن شاء الله.